شو هاد يا سوري؟ العمى عليك، على العمى عليك اللي فكرت في يوم انك تفرض تأشيرة على المواطن المغربي. استقبلناك في المغرب بدون تأشيرة ولا شيء، اديناك اكل، شرب، اديناك سكن، اديناك هدوم، اديناك فلوس، مصاري، بدون تأشيرة، بدون كفيل ولا شيء. والحين رايح على سوريا تفرض تأشيرة سياحة على المغربي. شو ها العمى عليك؟ ها علاش المغاربة قلت لكم ما تبقاش ديروا زوين مع البراني، ما تبقاش دير زوين يا صاحبي، دير زوين مع ولد بلادك، معايا انا، مع هادي، مع هذا، حنا بيناتنا المغاربة. اما البراني ها جزاء، واحد مشى لفرنسا ذاك النهار جالس كيعاير فينا، واحد في ميريكان، واحد كدا فلوسنا مشى لبلجيكا كيكلاشي فينا، وها هما السوريين اليوم قال لك حكا ما حكا غادي نفرضوا تاشيرة السياحة على المغاربة، على اساس دابا حنا غادي نمشيو نشوفوا تماك عندهم ابراج وما عرف شنو عندهم، وما عندهم شي معالم تاريخية ما كايناش في هذا الكون. اش غنشوفوا في سوريا؟ ماذا سنرى في سوريا؟ انا نخلص تاشيرة وطياره واروح على سوريا، شو اشوف في سوريا؟ شو في سوريا؟ الحجر، مباني مهدمه، ما في شيء في سوريا من غير ثلاث اشياء: مسلسل كواسر، باب الحارة، سكر وسط. ما في شيء. العمى عليك يا سوري، العمى عليك.